الصحابة يبينون ويشرحون ويطبقون، فبعد ذلك تجد يقول هكذا رأيت رسول الله يتوضأ، أو كما أتى في حديث علي أعلمك كيف كان يتوضأ رسول الله صلى الله عليه وسلم. وغالبا الناس قديما فيه إناء يكون فيه الماء، بخلاف انتشار اليوم هذه الصنبور أو البزبوز أو الحنفية أو محابس الماء التي تأتي عن طريق الأنابيب، فيكون أقرب ما لها في الوصف الماء الجاري. هذه أقرب وصف لها الماء الجاري. لكن إذا كان معك إناء فإذا استيقظ من نوم فإن أحدكم لا يدري أين باتت يده، فليغسل يده، ما يضعها في الإناء، لأن لو وضع يده في الإناء لأفسد الماء، هذا ما يصبح صالحا أن يتوضأ به. فلا بد أن إذا استيقظ أن يغسل يده خارج هذا الإناء في طشت أو غير ذلك، فيغسل يده. بعد أن غسلها هي صالحة أن يجعلها في الماء، صالحة أن يجعلها في ماذا؟ في الماء. لماذا؟ لأنها أصبحت نظيفة طاهرة. فيبدأ يأخذ من الماء ثم يتوضأ، وإن كان إبريق أو غير ذلك فهو من خلال بسم الله. سمعتم ماذا قلت؟ ماذا قلت؟ بسم الله واجبة على الذاكر، من يذكرها يجب عليه أن يقول بسم الله. أما إذا تذكر ولم يقل بسم الله يقول النبي صلى الله عليه وسلم لا وضوء لمن لم يقل بسم الله، ولا صلاة لمن لم يتوضأ. أنا أتوضأ نسيت بسم الله فتذكرتها عند غسل وجهي، ماذا أقول؟ بسم الله. ليس كالطعام أقول بسم الله أوله وآخره. الوارد هنا أنه إذا تذكرها قال بسم الله، حتى لو عند غسل أقدامه في آخر الوضوء أن يقول بسم الله. بدأ بسم الله، أخذ الماء ثم غسل يديه، فإذا غسل يديه يغسل البراجم. ما هي البراجم؟ ما البراجم؟ البراجم جمع برجم، وهي التقاء المفاصل، التقاء المفاصل، وهي من سنن الفطرة. والناس لا يطبقون هذه السنة، فتجد بعضهم أو نقول بعض الناس يجهلون هذه السنة، فتجده لا أيضا يغسل براجم، يغسل براجم، وهذه من السنة. ويخلل أصابع، يخلل أصابعه، هذا تخليل الأصابع، هذا تخليل الأصابع. فالشمال يخلل بها يده اليمين، واليمين يخلل بها يده الشمال، حتى تزيل ما هو عالق، لأنها أماكن خفية قد يكون فيها من الأوساخ عالق فيها، خاصة أصحاب الأعمال التي لها علاقة بالأشياء اللاصقة، صاحب العجين، صاحب الطين، صاحب الأعمال مثل هذه، فيكون يخلل بها أصابعه. غسل يديه، يبدأ بالمضمضة، جعل بيده الماء، هذا الماء حطم في فمه واستنشق بماذا؟ بأنفه بغرفة واحدة. بسم الله. جذب الماء بيمينه واستنثر بشماله، هذا بالمضمضة والاستنشاق، ثم على وجهه بالماء. صاحب اللحية الخفيفة يغسلها، والكثة يكفي الماء ويكفي حفنة من ماء يجد برطوبة الماء في جلده حتى يعلم أن الماء أصاب ما يجب غسله وهو الوجه، فعمم الماء على وجهه. وكث اللحية لا يجب عليه غسل لحيته، إنما الغسل للوجه، واللحية تتبع الوجه، فالكثة تخلل
والخفيفة تغسل، والحالق للحية يعفيها. غسل وجهه 3 مرات، ثم يبدأ بغسل يمينه. هل تبدأ بغسل اليمين من أول ذراعه إلى نهاية المرفق، أم من رؤوس الأصابع ثم يغسل يده؟ رؤوس الأصابع، لا كما يفعل بعض الناس. غسلها ثم يبدأ بغسل الشمال. وفرق بين الغسل والمسح. المسح يعم الماء لكن لا يجد له أثر، أما الغسل أن يتقاطر الماء منه، هذا غسل. أما بعض الناس تجده ايش؟ ماء خفيف كأنما هو يعممها ببلل، هذا ما غسله، هذا مسح. وما يجب غسله إذا مسح لم يغسله فلم يكن وضوء، لم يكن وضوء. فبعضهم يكون الماء قليل معه فيكتفي بالمسح دون الغسل، وهذا في الحقيقة ما توضأ. الماء القليل زده ماء. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يتوضأ يغتسل بصاع ويتوضأ بمد، هذا الماء يكفيه، وهذا ماء نحو من ذلك. فغسل يديه 3 هذا أتم السنة. الزيادة على 3 غلو، وإياكم الغلو. وأقل الواجب 1. غسل يديه، يبدأ بالرأس. الرأس مسح. هل في يدي شيء؟ فيها ماء، لكن ماء لا يتقاطر، لو وضعته أصبح قد بل ثيابي، إنما هو مسح. فيمسح رأسه إقبالا وإدبارا، وبنفس ماء المسحة أذنيه، ليس لها ماء جديد، ليس لها ماء جديد، إنما داخلة في المسحة. فهنا انتهى من رأسه. والناس شعورها تختلف، لا يلزم أن يعم كل الشعر أصحاب الشعر الكثير، إنما هي مسحة، سواء كان أصلعا مثل رأسي أو كثا فيه شعر كثير، فهذا كلها سواء، أو من حلق رأسه أو من كان رأسه شعره كثير. يبدأ غسل القدمين. غسل القدمين، ما أستطيع أضع قدمي في هذا، هكذا، ويبدأ بالماء على أقدامه. أتى أيضا تخليلها بالخنصر كما في النسائي، خلل أصابع قدميه. ويبدأ يغسلها كاملة، يغسلها بالماء، ويعم الماء إلى جميع أجزائها، ويتأكد، لأن هذه أمور لا بد أن يتأكد بها، فيعم الماء ويشعر به. وكذلك يغسل قدمه الشمال، كذلك يغسل قدمه الشمال كما فعل في الأولى، ويخلل أصابعه ويعمها بالغسل. وفرق بين الغسل والمسح، فرق بين الغسل والمسح، فهو يعمها بالماء. إن شاء بعد ذلك أن يمسح فقد أتى بها روايات، وإن شاء فقد ناول النبي صلى الله عليه وسلم ذلك فسلك يده صلى الله عليه وسلم بالماء ولم يمسح. فالأمر فيه سعة، الأمر فيه سعة. هذا هو الوصف بكيفية وضوء النبي صلى الله عليه وسلم. ليس لكل عضو دعاء خاص، إنما أتى في البداية بسم الله، وأتى روايات في النهاية إذا انتهى من وضوءه أن يقول أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد محمدا اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المطهرين. أتى رواية مسلم وزاد الترمذي هذا
وبعضهم ضعفه وبعضهم رآها زيادة لا تثبت وبعضهم رآها ثابتة. وأيضا أتى سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. إذا أتت هذه الرواية أشهد أن لا إله إلا الله، هذا الدعاء من قالها فتحت له أبواب الجنة الثمانية. وهذا قد خرجت خطاياه مع الماء أو مع آخر قطر الماء. هذه في وصف وضوء النبي صلى الله عليه وسلم. وفضل الوضوء عظيم، يكفر الله به الذنوب، يكفر الله به الخطايا. الغضبان يتوضأ، المذنب يتوضأ ويصلي، وهكذا كلها. أسأل الله تبارك وتعالى أن يرزقنا وإياكم العلم النافع والعمل الصالح والفقه في الدين. وبالله التوفيق، وصلى الله وسلم على محمد. ونكمل